البداية مع المنشار الرأسي ومربوعة خشب 7 سم في 7 سم متنضفة وجاهزة على القص. حاطط دليل على البنك عشان اقدر اقص المربوعة على طول 50 سم. تمام كده، قصينا اول رجل وعلى نفس العيار هنقص 3 كمان. بعد كده بقى حتة مهوجني، الموجنو له هيبة برضو، وهبتدي بقى نقصها سدايب بعرض 2 سم ونص مثلا، خشب صلب ويحتاج نقص بالراحة. هنطلع معانا اول سدابة 2 وربع في 4 وربع سنتي، وهنقص 2 كمان. هناخد بقى كله ونروح على التخانة ونساوي السدايب كلهم نفس السوا 2 سم في 4 سم. نيجي بقى للرجلين بتوع الطاولة، دي قطعة منهم. عايزين بقى نعمل التقاطع اللي هيشيل قرص الطاولة، يكون معمول بالورب قطر، يعني مش افقي ورأسي، لا بزاوية. فلازم بقى نعمل جيك او دليل يساعدنا في اننا نشتغل على المنشار ونطلع القصة قطرية. قطعة خشب من البواقي قصيت فيها اول قصة، وهستعمل سدابة تكون نفس سمك سدايب المهوجني بس اقل منها بسمك المنشار نفسه، عشان لما احطها ورا الجيك واقص القصة دي تبقى نفس مقاس السدايب الموجنو. فاول حاجة هثبت البلوكة دي في الجيك بالسوبر جلو مؤقتا، وهثبت بقى خشبتين وراها عشان اقدر احدد مكان البلوكة دي واحوطه. الاول بالسوبر جلو عشان اثبت مكانهم كويس، يعني عشان نتاكد. بالشكل ده كده هقدر بقى احط الرجل بتاعتي بين الخشبتين دول، امشي على المنشار اقص اول قصة، بعدين ارجع احط السدابة دي واقص تاني قصة. نثبت بقى بكام مسمار الخشبتين بتوعنا، بس نراعي يكونوا في اماكن بعيد تماما عن المنشار. نرفع بقى السلاح عشان نعمل تجربة، ونثبت البلوكة بقمطة، ونبدأ نقص مرة عادي ومرة تانية بالسدابة، ونلف السدابة 90 درجة ونكرر القص. هنلاقي عندي تقاطع مروري ممتاز في النص، ونقدر بقى نفرغه بالمنشار او بالراوتر، يعني نعديه كذا مرة على المنشار هيشيل كل الزيادات اللي في النص. ايه اللعب؟ التقاطع شكله غريب مريب متحور، وعلى عكس كل المتعارف عليه، وبيركب فيه السدايب الموجنو بصورة فت. نروح بقى نجيب الرجلين اللي احنا قصيناهم 50 سم، ونبدأ نثبت اول رجل بقمطتين ونعمل فيها زي ما عملنا في البلوكة. من غير الجيك ده هيكون مستحيل وخطر قوي اننا نعمل التقاطع ده. وطبعا الارتفاع المرة دي هيكون هو نفسه ارتفاع الموجنو او اكبر هبابة، عشان يبقى سهل نشطفها وننضفها. نكمل بقى تنظيف الخشبة، وهنيئا لنا التقاطعات دي. هايل، الله ينور يا عمدة. نجيب بقى السدايب الموجنو اللي احنا ظبطناهم بالتخانة، قطعتين بطول 75 سم، 4 سم في 2 سم، وهمسكهم في بعض بالتيب، وكمان ضلعين اصغر بطول 45 سم. بعد كده بقى هنستعمل اداة ضبط التعشيق، كنا قدمناها في فيديو قصير، هبقى اسيبه لكم في وصف الفيديو. الاداة دي بتسهل جدا تكرار القص بالنسبة للتعشيق، وبيكون ضبطتها اسهل وافضل. عملت اول تعشيقة اللي هيركب فيها التعشيقة العكسية. بنفس الصورة بقى هكمل كل التعشيق. اروح بقى افك التيب واجرب التعشيقة. ايه اللعب؟ رشق يا معلم. ده كده اطار الطاولة. نجيب بقى الاربع رجلين نوقفهم مكانهم ونعشق فيهم السدايب اللي هتتعشق في بعض. عشان كده سميتها طاولة التعشيق الغريبة، لان كلها تعشيق. ولسه بعد ما اتاكدنا ان كله تمام، نبدا بقى ننظف الرجلين بالراوتر، بنطة شطف كده ناكل بيها كل الاطراف، وبعدين الصنفره. نيجي بقى نعمل ثقب بالشنيور جوه التعشيقه، ونوسع مكان لراس المسمار. نغري التعشيقه اللي في الرجل، ونغري الموجنو ونسقطه مكانه، ونكمل الثقب ونركب المسمار، ونكمل بقى بنفس الطريقه ونركب التعشيقه العكسيه. كده الطاوله قامت على حيلها. نمسكها بقى بالقمط ونسيبها تنشف شويتين حلوين،
ونروح نعمل القرص. دي استابه سويدي عرض 7 سم وسمك 2 سم. مش هتفرق المقاسات دي، المهم الخطوه اللي جايه. هروح على منشار الطاوله، انضف الطرف واقص منها مربعات 7 في 7 او 6 في 6، مش هتفرق، مهم مربع مظبوط. وهقص بقى منه كميه مناسبه، ومفيش مناسبه احسن من دي ان استاذنك وافكرك باهميه اللايك اللي ممكن يكون سهل عليك جدا لكنه مهم لينا جدا جدا. اللايك بيقول لليوتيوب ان الفيديو بتاعنا حلو ومفيد وانك بترشحه لناس تانية، فما تنساش بقى اللايك والكومنت عشان تدعمنا وتقول لنا نفسك تشوف ايه المره اللي جايه. حلوين اللي قصيناهم دول، ناخدهم بقى ونركنهم على جنب. سدابتين مهوجني 2 في 2، واحده هقصها بنفس عرض المربع اللي عملناه والتانيه هنشوف هنعمل بيها ايه. فعلى المنشار وبنفس العيار هقصقص اول سدابه واطلع شويه قصاقيص حلوين. بعد كده جبت الفورمه اللي بستعملها دايما في التجميع، خشبه مستويه من الكونتر ومغطيها بالسولوتيب، وهمسكها بقمطتين، دي المربعات ودي العوارض. وقصيت بقى من السدابه المجن الثانيه السدايب القصيره. هنشوف. نبدا بقى التجميع، بس عشان هحتاج اجمع الشغل بالقمط هركب على اطراف الفورمه دي مثلثات صغيره كده هتخليني اقدر امسك بالقمط كويس. هنشوف. دول خطين رسمتهم عشان يبقوا دليل مبدئي اشتغل عليه، وهبدا بقى الغيره. حطيت اول سدابه، جبت اول مربع غريته كويس واحوطه بالمجنو. همسك بالقمط ثواني عشان بس اثبت البدايه. بعد كده بقى الغيره واركب المربعات وجنبيها العوارض الصغيره. ولما اخلص اول صف احط سدابه طوليه من المجنو، وهكذا بقى صف ورا صف، صف ورا صف، وكل شويه نمسك بالقمط عشان نثبت الشغل لحد ما اخلص القرص كله بالكامل على شكل تعشيق ما بين الخشب السويدي والمهوجني. هي طاولة تعشيق فلازم نديها تعشيق على قد ما نقدر. بعد بقى ما خلصنا المربعات نروح على منشار الطاولة، نقص شوية مثلثات عشان نملى بيهم الفراغات اللي في القرص. الأمان أولا، ومش مهم أي حاجة تانية. نرجع بقى نلزق المثلثات دي مكانها ونقرط بالقمط كويس على القرص ونسيبه ينشف ليله كامله. نشيل بقى القرص. ايه اللعب؟ شكله امور والله. انتوا ايه رايكم؟ ده الجيك اللي بيساوي اطراف خشبه غير مستويه، شرحناه قبل كده وهسيب لكم الرابط في صندوق الوصف. بسرعه بقى هساوي الاربع اطراف بتوع القرص واخده على البلانر انضفه تنظيف السنين. وزي ما انتم شايفين في مثلث ناقص هبقى الزقه، ما تخافوش، بس خليني انضف القرص واطمن عليه الاول. الله ينور. سنه صنفره كده على السريع، ونجيب بقى الغيره ونبتدي نغري القرص داير ما يدور. نجيب الطاوله نفسها ونسقط القرص مكانه ونمسكه بالقمط ونسيبه ينشف شويتين. بعد ما نشف الغيره نديله سنه صنفره تاني، زياده توكيد وتنعيم وتنظيف وتقفيل وتفنيش. حلو كده. ونروح بقى على التشطيب، وهننزل بالمحبوب التيك اويل. التيك اويل مع المجنو بيعملوا احلى شغل. الفينش الطبيعي بالنسبه ليا احلى، تقدر طبعا تختار الفينش اللي يريحك، وبكده نبقى خلصنا الطاوله. بصوا الطاوله دي اخدت مني 1.5 شهر بالظبط، ما بين شغل وتخطيط ويأس. ما كنتش ناوي اكملها، ولما كملتها ما كنتش ناوي انشر الفيديو. هستنى بقى تعليقاتكم وتقولوا لي رايكم. وبالمناسبة قبل ما امشي، التعشيقة العادية بتاعت الرجلين في السدايب المجنو دي اسمها بالعربي تعشيقة البرجولة، وبالانجليزي كاسل جوينت، لكن التعشيقة بالقطر او بالورب دي فمعرفش اسمها ايه بالعربي. اللي عارف يقول لنا. المهم تعرفين احنا ما بنطلبش منكم الاشتراك في القناة الا لو الفيديو عجبكم، وكالعادة مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.